في عنابه، كي تسحرت كنت في عنابه، سبحان الله. با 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 الافلام الدبلوماسيه. على بالي باللي تشتي، الله غير كنت على بالي. طلعت هكذايا وعلاش؟ وقبل القصة هذه ما خرجت تاع كي كنت مريض الليلة قبل وصرا. ليلة قبل ما تخرج دير لنا حكاية باللي هكذا وصرا. بصح انا الحكاية هذه ما نقدرش نخبيها للشعب. واش كنت دير في سيدي فرج انت وكريم؟ دورتوها لي سيدي فرج، ها؟ عندكم bungalow في سيدي فرج انتوما تاني؟ ما سلكت من واحد مازافرون ندور لكم انتوما لسيدي فرج. تشتيو les bungalows، علاش ما تروحوش للطبيعة؟ علاش ما تريحوش في الغابة؟ علاش ما تروحوش للبوشاوي؟ ها؟ خليكم Club des Pins، بالي انتم زعما شغل كدا قشيحه تاع Club des Pins، خلو قشيحه غير في Club des Pins وفي شيراتون، انتم روحوا للبوشاوي. اي بوشاوي فيها طوابل هكذا وكذا منا، ادوا معاكم les sandwichs ولا بيتزا carrée وروحوا تما وديروا لنا les stories من تما. نحير فيكم انا تتكشفوا مع الوقت هكذا، parce que فينو الفيديو تاعك اللي راهو يدور ماشي هنا في les réseaux، الفيديو اللي شدو عليك السيد و proposa لك 300 مليون. السيد اللي proposa لك 300 مليون قال لك يا تعطيني 300 مليون يا نعطي الفيديو هذا les réseaux يشوفوه. انت من بعد واش درت؟ انت غدوه من داك قبل ما يطلق هو الفيديو درت لنا المسلسل تاع بلي راك متشللت وراك مريض. علاش تكذب على الشعب؟ علاش نتوما اللي عندكم معروفين هكذا زعما شوية معروفين زعما تلعبوا هكا شغل مقاودين؟ وبالك واحد يكتب لي في ال privé يقول لي اوبيرا علاش هضرت عليه ولا انا malgré tout فينوم كتب لي في الانستغرام وجاوبته بكل احتراماتي، قال لي خويا نحبك وكذا و ça fait plaisir وتاتاتي وتاتاتا، عمل لي message ما عندي و normal كتب لي عادي جاوبته بكل احترام، بصح الحق يبقى حق، ماشي زعما كتب وسبحان الله كتب لي le jour même اللي سمعت الحكاية هذيك وكوفت روحي، قلت سبحان الله على صدفة فينوم انا يتواضع معايا ويكتب لي في الانستغرام. ما عجبتنيش الحكاية. ومن بعد السيد قلت له اسمع، قلت له يا السيد، قلت له بالك ماشي هو، بالك كدا وكدا منا، قلت له السيد صغير وما يعرفش ومعليش، بالك كدا، بالك غلط، بالك ماشي هو، تاكد. قال لي اوبيرا non. قلت له كيفاش اوبيرا non؟ قال لي نقول لك اوبيرا non. قال لي دير la cam، وانا نخاف ندير la cam، توسوس له. عاود ضربت هكا la cam وقاعد نشوف بي بي. قلت له علاش طلبت له 300 مليون؟ كون ضربت له 500 ولا مليار. قلت له parce que هما اللي وصلوا روحهم باش هكذا، باش يسقطوا بروحهم بنفسهم. قال لي قلت لك اوبيرا، قلت له زعما ماشي مفبرك، قلت له parce que كان دوك تبينوا للناس يقول لك مفبرك، قلت له الاول يطلع يقول فريد ربحي يقول لهم مفبرك. واش شفت؟ علاش راك تحوس عليا؟ واش شفت؟ انت باين باللي مكبوت، ما تقسينيش واش شفت. ما تقوليش واش شفت. تشتي واش شفت؟ اسمع الحكايه، انا راني متاسف، déjà راني بديت نحزن، نبدل الموسيقى، راني بديت نحزن، نسكت. الحالة ماهيش تشكر يا الطحان. واحد يتزوج ويطلق، واحد يدير لي الدعاره في les bungalows تاع سيدي فرج، واحد يجيب لي التبهدايل، واحد يطلع يلعبها لي مشلل. علاش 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 ديروا هكذا؟ ها وانا حزنت مع فينوم، وانا قلت مسكين تشلل، وني نشوف السيد في عمره زوج دورو تشلل، قشيحه اللي عنده matricule هنايا ويتشارجا partout وما تشللش. قشيحتي مسكين يضل يتكي، يضل يبشبش، jamais صرات له شي حاجه.